رمضان قرب، مستعد؟ ربيع الفلا، مستعدين بخيارات متنوعة تلبي ذوقك، وأكيد يهمنا اللذاذة، لذلك نهتم بالمراعي وتغذية الذبائح. نعامي كشميري، سكايا اللي يعتمد في تغذيته على الأعشاب والحبوب. هل ترغب بالمحافظة على الأدوات الصحية بمنزلك؟ خلاطات، سخانات، مواسير. هل تعاني من تغيير لون الملابس البيضاء بتكرار غسلها؟ هل تعاني من مشاكل القشرة وتساقط الشعر؟ هل أهدرت مالك في شراء كميات كبيرة من مواد التنظيف؟ نذهب أولاً إلى الخدمات الإلكترونية، ثانياً نختار المواعيد، ثالثاً المرور، رابعاً الانتقال لخدمة المواعيد.